أهلا بيكم طلاب الصف الرابع الابتدائي. والنهاردة هنبدأ أول درس في الترم الثاني بعنوان أنماط السكان في مصر. وأول حاجة هنعرفها النهاردة إيه هو مفهوم التعداد السكاني. التعداد السكاني هو حصر شامل لعدد السكان بيشمل بياناتهم من حيث العمر والتعليم والنوع والحالة الاجتماعية. طب تعالوا نعرف مع بعض أهمية التعداد السكاني. أهمية التعداد السكاني لتحديد الخدمات التي يحتاجها السكان في الحاضر والمستقبل، وأخذنا كمان الخدمات دي في الترم الأول زي الخدمات التعليمية والخدمات الأمنية والخدمات الصحية. طب حد يعرف مين المسؤول عن تعداد السكان أو إجراء التعداد السكاني؟ طبعا هيكون الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء، وهو الجهاز المسؤول عن التعداد السكاني في مصر. وتقوم مصر بإجراء تعداد سكاني مرة كل 10 سنوات، وتم إجراء آخر تعداد سكاني عام 2017، وبلغ عدد سكان مصر 94.8 مليون نسمة، ومن المتوقع إجراء تعداد سكاني عام 2027. ويوجد أعلى مبنى الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء شاشة تسمى الساعة السكانية. أنماط السكان في مصر، أو تعالوا نعرف الفرق بين سكان الحضر وسكان الريف وسكان الصحراء. أول حاجة سكان الحضر. سكان الحضر هم سكان المدن، وبيعملون أو بيشتغلوا في إيه؟ بيشتغلوا في الصناعة والتجارة والسياحة والخدمات التعليمية والخدمات الصحية والمصرفية. بيتركز سكان الحضر في المحافظات الآتية: القاهرة والإسكندرية وبورسعيد والسويس. نسبة سكان الحضر في مصر هي 42.4% من إجمالي عدد السكان، يعني أقل من 50% من سكان مصر. نسبة الأمية منخفضة، والأمية هي عدم القدرة على الكتابة والقراءة. تعالوا نعرف المشاكل التي بتواجه سكان الحضر. من المشاكل بتواجه سكان الحضر هجرة سكان الريف إلى المدن، وطبعا بيؤدي ذلك إلى ظهور المدن العشوائية. طب تعالوا نعرف دور الدولة في مواجهة المشكلات في مصر. قامت الدولة بتنفيذ المشروع القومي لتطوير العشوائيات والتخلص منها. طب تعالوا ننتقل لسكان الريف. سكان الريف هم سكان القرى، ويعملون في الزراعة وتربية الحيوانات. نسبة سكان الريف في مصر 57.6% من إجمالي عدد السكان، وطبعا ده نسبتهم كبيرة شوية. نسبة الأمية في مصر، أو نسبة الأمية في سكان الريف في مصر، مرتفعة عن سكان الحضر. طب تعالوا نعرف المشاكل اللي بتواجه سكان الريف. أولا زيادة متوسط حجم الأسرة، يعني حجم الأسرة كبير شوية، وده بسبب كثرة الإنجاب والزواج المبكر. تاني حاجة انخفاض الدخل ومستوى المعيشة، وده نتيجة لقلة الخدمات ونقص فرص العمل. طب تعالوا نعرف دور الدولة في مواجهة المشكلة. قامت الدولة بتوعية الشباب بأهمية تنظيم الأسرة وتقليل الإنجاب، وكمان قامت الدولة بإطلاق مبادرات مثل مبادرة حياة كريمة. تعالوا ننتقل لسكان الصحراء. سكان الصحراء هم البدو، وبيعيشوا في الصحراء وبيعملون في حرفة الرعي. نسبتهم ضئيلة جدا. طب تعالوا نعرف دور الدولة في حل مشكلات سكان الصحراء. قامت الدولة ببناء المساكن وتوفير فرص العمل
في مجال الزراعة والتعدين. يلا نبتدي نحل الأسئلة مع بعض. يلا بينا نبدأ أول سؤال. تجرى جمهورية مصر العربية تعداد سكاني كل 20 سنة، 10 سنوات، 30 سنة. تاني، تجرى جمهورية مصر العربية تعداد سكاني كل 20 سنة، 10 سنوات، 30 سنة. اللي عارف الإجابة يكتبها لنا في الكومنتات يلا بسرعة. طبعا الإجابة هتكون 10 سنوات، برافو عليكم. النشاط الاقتصادي الرئيسي لسكان البدو هو الرعي، الزراعة، الصناعة. تاني، النشاط الاقتصادي يعني سكان البدو بيشتغلوا في ايه؟ الراعي، الزراعة، الصناعة. اللي عارف الإجابة يكتبها لنا في الكومنتات. برافو عليكم، هتكون الراعي. السؤال التالي، إذا أرادت الدولة جمع بيانات عن سكانها لتلبية احتياجاتهم في المستقبل فعليهم إجراء حصر للوفيات، تعداد سكاني، حصر للمنازل. تاني، إذا أرادت الدولة جمع بيانات عن سكانها لتلبية احتياجاتهم في المستقبل فعليهم إجراء حصر للوفيات، تعداد سكاني، حصر للمنازل. اللي عارف الإجابة يكتبها لنا في الكومنتات. طبعا هتكون تعداد سكاني، برافو عليكم يا سنة رابعة. السؤال التالي، يتم إجراء حصر شامل للسكان في مصر كل 10 سنوات عن طريق الجهاز المركزي للرقابة الإدارية، وزارة الصحة والسكان، الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. تاني، يتم إجراء حصر شامل للسكان في مصر كل 10 سنوات عن طريق إيه؟ اللي عارف الإجابة يكتبها لنا في الكومنتات. برافو، الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء، برافو عليكم. السؤال التالي، الأفراد الذين يعملون بالخدمة والصناعة والتجارة هم سكان البدو، الريف، الحضر. الأفراد الذين يعملون بالخدمات، الصناعة، التجارة هم سكان البدو، الريف، الحضر. اللي عارف الإجابة اكتبها لنا في الكومنتات. برافو عليكم، هتكون الإجابة الحضر. وبكده انتهت الأسئلة. أشوفكم إن شاء الله في الدرس القادم. باي باي.